إذا هذه عودة معكم مجددا مشاهدينا ومتابعينا، وراح نستمر مع فقراتنا الصباحية لهذا اليوم. وحاليا وصلنا إلى فقرة ضيف حلقتنا. هسه وصلنا إلى ضيوف حلقتنا وليس فقط ضيف واحد. اليوم راح يكون ويانا من داخل الاستوديو الست مارغريت نوفر المنتجة والكاتبة البريطانية، وأيضا المخرج أحمد ياسين الدراجي. صباحكم خير وبركة وجود مورنينج. Good morning. صباحك الله بالخير وشكرا جزيلا على هاي الاستضافة. شكرا جزيلا. تحياتنا لك. وأيضا أريد أقول لها هابي وومنز داي. Thank you. بعيد المرأة طبعا أكيد، لأن هو عيد المرأة العالمي، لازم نهنئ استثناء. طيب بداية نريد نتحدث عن مهرجان اللي أصبح الشغل الشاغل في عالم السينما العراقية والعربية والعالمية. راح نتحدث عن تفاصيل هذا المهرجان، لكن الآنسة مارغريت كانت هي من ضمن اللجنة الموجودة فيه، وأيضا هي منتجة، وبالإضافة إلى أنه حضرتك كنت أحد الأعضاء المنظمين بهذا المهرجان الجميل والكبير اللي كان بحضور أيضا واسع من صغار الأعمار إلى كبار الأعمار ومن كل الفئات من الفنانين وغيرهم. حدثنا كيف كانت بداية هذا المهرجان؟ حقا حتى للتصحيح فقط، أنا كنت بس مساعد أكون موجود ويا مارغريت، وكان الارتباط بيني وبين مدينة الفيلم ودكتور حكمة البيضاني حتى شلون نجيب مارغريت تكون في لجنة التحكيم وتنطي السينمائية. مهرجان 3 دقائق، اعتقد مارغريت راح تقدر تحكي عنها بطريقه افضل من عندي انا، لان هي كانت جزء من لجنه التحكيم وكانت شاهد على كل الافلام اللي لكن قبل ما تتحدث، بما انه راح توجه لها السؤال عن هذا المهرجان، اريد اسالها بما انه هي هاي اول زياره لها للعراق او لبغداد، لذلك اريد اسالها عن كيف شفتي بغداد وكيف شفتي اهل بغداد والعراقيين بصوره عامه. Very warm and welcoming. I felt immediately, first surprised, because there was a sense of smoothness, a sense of freedom, and I thought, wow, these are not the pictures I'm getting back in England. Yes, I recognize that there are still issues of infrastructure, questions that need to be resolved, feelings that need to be reconciled, but inside, welcomed, and a generosity of spirit that has amazed me. تقول اللي اول ما جيت لبغداد اول شيء كلش حاره مو بس الجو، حار احساس الناس وترحيبهم باللي جايهم من الاخير. وتقول كنت متفاجئ جدا حقيقه، لان شفت الحياه، شفت الحريه، شفت الضيافه والناس الطيبين اللي موجودين ببغداد. حقا تقول انا ما كنت متوقعه، يعني كنت متفاجئ انه ما كنت متوقعه بغداد. يعني انا لما جبتها وياي كنا نحكي، هي تعرف بغداد عن طريقي وعن طريق الكتابه والافلام والمشاريع اللي نشتغلها. فتقول كانت مفاجاه جدا، لان الصور اللي كانت يعني اللي توصلنا بالخارج او في بريطانيا تحديدا مو مثل الصور اللي موجوده هنا. فكل سعيده هي موجوده هنا ويانا وفرحانه. And I saw 3 posters for Women's Day in Karada, and I took a picture and sent it to my niece, my sister, my daughters, to show them that Women's Day is being celebrated here in Baghdad as well as around the world. تقول أنا شفت بالكرادة وشفت 3 بوسترات تدعو إلى عيد المرأة ويوم المرأة العالمي، وأنا مباشرة أخذت الصورة للبوستر اللي موجود بالشارع ووزعتها على كل الناس اللي أعرفهم، وكنت فرحانة أن أقول لهم أنا راح أحتفل في يوم المرأة هنا في بغداد وياكم. كانت في العراقية. حلو، أكيد هذا شيء يسعدنا. طيب أنسة مارغريت، أريد نتحدث عن مهرجان ال3 دقائق اللي حصل به العراق، وأيضا كان نظمته مؤسسة مدينة الفن. احكي لنا كيف كانت هذه التجربة، خصوصا أنه شاركت به كثير من الأفلام العراقية القصيرة. What's your experience through the festival and what you get exactly from it? That's exactly what I thought. There were 50 Iraqi films that had been shortlisted alongside the international films, and the range was incredible for me. The sense of some were beautifully crafted pieces of art,
Others had very clear messages, social messages, cultural messages. And others were really trying to express something deeply personal. And the range of those 50 films, from which I had an impossible task with the other 2 jurors, to choose 3. I couldn't choose 3. There were 10 that really stood out for me and that I'll remember for always. And I look forward to seeing how those filmmakers who made those films develop their craft and develop their storytelling and eventually make features or documentaries. مارغريت تقول انه 50 فيلم العراقيات كانت افلام يعني كانت صعبه جدا علي يعني عضو في لجنه التحكيم اللي يشارك بها دكتور محمد شكري جميل وعائشه الدور. تقول التحدي اللي موجود بكل هاي الافلام فاجأني حقا، لان كانت الافلام متنوعه وكانت مختلفه بكل مواضيعها. المساحه اللي كنا نحكيها يعني كانت ممتازه جدا. تقول انا من هاي ال 50 فيلم يعني حقا اثرت بي بشكل شخصي. يعني صح لضعف التقنيات، هي ما محترفه 100%، بس مواضيعها كانت عراقيه وتحمل هويه عراقيه بحته. بعض منها كنا نحكي البارحه نقول انا وياها انه هي كانت مثل يعني صناعها كانوا مثل رسامين، كانوا يرسمون الصوره يعني بطريقه ممتازه جدا. وتقول تقول انه انا اتمنى يعني كنت اتمنى عندي الوقت وعندي المساحه انه ابقى واتابع هاي يعني اقعد ويا ذولا صناع واتابع شلون يتطورون الى مشاريع مستقبليه سينمائيه يعني. حلو، واكيد هذا اللي نطمح له انه مشاريع تكون مستقبليه على مستوى الفن العراقي والسينما العراقيه تحديدا. انا دا اشوف نوع من انواع النهضه اللي حصلت على السينما العراقيه. يعني احنا قبل ايام كان موجود اخونا وزميلنا محمد المخرج محمد الدراجي. خلينا نتحدث عنك انت، بما انه انت احمد ياسين الدراجي، هو دراجي وانت دراجي، شنو اقاربك؟ هو قريب اقاربك؟ انت تلمذت على ايده. اقاربي، لا مو هي ضحكت. اقاربي صح، قريب. صحيح. محمد كان من الاشخاص اللي جابني للوسط السينمائي، هو مكتشفني يعني حقا. انا كنت انقبلت كليه التمريض في بغداد، يعني جبت معدل كلش زين وقبلت كليه تمريض. بعدها اني بسبب محمد تركت كل المجال الطبي ورحت في مجال السينما واللي اصبح حياتي، وانا اشكره يعني لهذه الفرصه. تقول القبيله يعني صناع الافلام واللي يقولون القصه. اكيد طبعا احنا دائما نفتخر بالوجوه الشابه. طيب اريد اتحدث وياك مباشره مو على الفيلم اللي حصل على المركز الاول، عن الفيلم اللي حصل الجائزه الثانيه او المركز الثاني لمرتضى. طبعا هو احد موظفي قناه الرشيد الفضائيه. واو. ويانا. لذلك حدثوني عن هذا الفيلم وعن شلون could you please tell us فيلم لايت اسمه. could you please tell us the guy who shot the film director, who won a second prize, the film called Light. He is the same guy. He works, he works for the Rashid TV. So they want to know a little bit about him, etc. So. Sadly, I didn't get a chance to meet him. There were so many people at the festival. It was extraordinary. And what that meant was I didn't have an opportunity to connect with some of the individual filmmakers. But inshallah, I'll come back. But Light. Can I translate that, Margaret, please? تقول لسوء الحظ انه انا ما قدرت ان التقي به، لان الجمهور اللي اجى للمهرجان وعدد الافلام المشاركه يعني كان ممتاز جدا كثيرة. فصارت كلش كثيره. وقالت انا حاولت ادور عليه القاه بين الجمهور، بس للاسف الشديد ما صارت له فرصه. وان شاء الله قالت يعني انا لازم التقي به يعني اذا كان موجود هو هنا وياكم ويا شباب. حلو. But the thing about Light that makes it stand out, not just in Iraq, but it would stand out in any festival around the world, is that he's telling a very simple, universal story. And he's marrying that story that we all understand with new technology. And not, sort of pushing the technology into the foreground, turning technology to continue to represent the human spirit. And the other thing he did that was wonderful was
was there is a very subtle political message in there. That marriage between the energy that says go, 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 and an important energy that says stop, look, listen, wait. That's a bit too much, Margaret. Hopefully I can remember what I can remember from it. قالت فيلم لايت يعني هو فيلم أنا متأكدة يعني 100% فيلم يقدر ينافس في مهرجانات عالمية. مستوى طريقة صناعته واللعب بالتقنية. مرتضى حاول أنه يقدم التقنية لخدمة العامل الإنساني بالموضوع بصورة جدا ذكية. حاول مرتضى أنه يطلع حكاية الإنسان عن طريق تقنية. قالت هي أنه هو بشكل واضح كان هو عنده كصانع فيلم مرتضى أنه كان عنده فيه رسالة شخصية سياسية بسيطة يحاول يمررها، وكانت أكو بالفيلم يعني كانت أكو طاقة معينة تقول لك يعني تحاول تدفعك في اتجاه معين، روح بهذا الاتجاه، روح بهذا الاتجاه، وبنفس اللحظة أنه هي ترجعك انتظر شوي انتظر. فلهذا المشروع لكن هو ما حصل المركز الاول، كان المركز الثاني المفروض يحصل المركز الاول نمبر 1 مرتضى. لا اوكي يعني اوكي ماكو اي مشكله. اهم شيء I told you it was an impossible decision. It was so difficult. تقول لك كان قرار صعب جدا للمنافسه كلش مهمه ومستحيله. طبعا يمكن المعلومات اللي عندي تقول 50 فيلم عراقي shortlisted. So there were many. There were over 500 submissions to the festival. Then they made a short list of 50, and from that short list of 50, we could only choose 3. الأفلام يعني أنا أعرف مدينة الفيلم والمهرجان فتح باب التقديم لمدة يومين أو كان سريع 3 أيام فقط. خلال هاليومين يعني تقدمت أفلام من 500 وفوق. فكان الدكتور حكمت ومهرجان 3 دقائق ما كان عندهم الامكانيه ان يستوعبون كل الافلام، هذا الكم الكبير 500 وفوق. وبالتالي من هاي ال 500 تم اختيار 50 فيلم عراقي فقط و80 فيلم من مو بالتحديد أوروبي، من كل مكان بالعالم. وهاي كانت التميز للمهرجان طبعا بالتأكيد. يعني وجود هذا العدد من الافلام يعني بكل اختصاصاتها من كل مكان بالعالم هو يجعل المهرجان يعني محطة عالمية. انا اعتقد المهرجان جاي يخطو خطوات جدا صحية وبالمكان الصحيح حتى يعني ينتقل للمنطقة العالمية. وانا حكيت مع بعض الشباب اللي فازوا بجوائز الشباب الأوروبيين، ما تتخيل حجم الفرحة لما تجيهم جائزة من داخل بغداد. طبعا البركة بالشباب، هذا الشيء يفرحنا ويسعدنا، واحنا نريد دائما نتزمت او بالشخصيات. يعني احنا عندنا كثير من الساحة العراقية بها كثير من المخرجين الكبار ولهم بصمات كبيرة بالساحة العراقية الفنية بما يخص المسلسلات والافلام وغيرها، لكن احنا نريد نعتمد على الشباب، نعتمد على الوجوه الشابة اللي عندها طموح كبير، اللي دائما ما تبدع. وخصوصا انه نلاحظ بالاونه الاخيره انه الفيلم العراقي بدا ياخذ صدى جميل بالسينما العراقيه والعربيه والعالميه، وبالاضافه الى التعاون العراقي الاوروبي، اذا كان مع مارگريت دولة بريطانيا او امريكا وهولندا وكثير من الدول اللي بديتوا تتعاونون مع شباب مبدعين من اللي طبعا ينشملون الى السينما او الفن او التمثيل او المسرح العراقي. طيب اريد اتحدث وياك عن المشاريع المستقبليه. انت هذا النجاح اللي حققته السينما العراقيه، وعندك انت ايضا على المستوى الشخصي افلام، اكو ورشات عملتوها انت والانسه مارگريت، ورشات اكثر من ورشه. هاي الورشات اكيد هي اللي صنعت العمل، هي صنعت القادم، هي صنعت هذه الافلام، واعتقد هي كانت منتجه معك على المستوى الشخصي. ابدي بالورشات الورش عفوا اللي صارت في داخل المهرجان. طبعا انا من خلالكم اشكر دكتور حكمت ومدينه الفن ومهرجان 3 دقائق لان حتى انطانا الفرصه، انا على المستوى الشخصي وبالنيابه عن هواي شباب انطانا الفرصه حتى نجي انا ومارگريت نجمع الشباب في مكان معين وننطي الورش. ثقافه الورش السينمائيه هي ثقافه عالميه، يعني معظم الافلام اللي
يعني معظم صناعة الأفلام يعني الأفلام المهمة هي تطلع من ورش مثل هذه الورش، يعني خصوصا بخبرة مارغريت في تجاربها اللي موجودة بأكثر من ورشة. مارغريت مع العلم كانت هي المشرفة على مشروع التخرج للماجستير في لندن فيلم سكول، فأنا كنت يعني شاهد على هواية أشياء. المساحة اللي تنطيها لصانع الفيلم حتى يشارك في ورش برؤية مختلفة، تنطي المساحة بأن يدخل منطقة العالمية ويطلع من منطقة المحلية. عندك فيلم أطفال الله، أطفال الله. أنا قبل لا نروح لأطفال الله، أتمنى مارغريت تحكي شوية عن الورشة وتجربتها للورشة، لأن أنا متأكد إنه هي عندها شيء مهم. Margaret, would you like to talk a little bit about the workshops that you gave him? Yes. Please. Okay. The workshop that I did here is very similar to workshops that I've given in other countries all around the world. Yeah. But what's really exciting, I'm going to tell you a short little story. الورش اللي انطيتها هنا في بغداد هي تقريبا مشابهة لكل الورش اللي انطيها بكل مكان بالعالم ومكانات مهمة يعني في العالم. So on Sunday, yes. I did a master class. Yeah. I've lost track of days. Sunday I did a master class, and that was open out to anybody. And there was a moment, and I said, you know, what you need to be doing as filmmakers is sharing your stories, collaborating with each other. And this one person said, but we don't share, we can't share. And another person said, hang on a minute, I'm not letting you tell me what I do and what I don't do. Translate. تقول الورشة اللي انطيتها كانت محاضرة عامة عن صناعة الفيلم وبالتحديد عن العمل كفريق عمل يعني جاهز، لأن تعرف صناعة الفيلم هي مو بس المخرج، يعني هي فريق. إذا وصلت لمرحلة يعني فريق عمل متكامل راح تنجح. فهي مارغريت قالت إنه انطيتهم انه شلون يشاركون افكارهم مع الاخرين، المخرج والاخرين يشاركون افكارهم. لذلك حضرت وهيأت لفيلم اطفال الحرام، ايضا اطفال الحرام شنو قصه؟ شو قبل قليل اطفال الله، هسه اطفال الحرام، الاسماء شلون بدها تجي؟ قبل هذا اريد تحدثني عن هذا العمل، هو بعد ما بدا او ما نزل الى السينما العراقيه وحتى العربيه والعالميه، لكن هذا العمل اعتقد بدا يلاقي صدى جميل بما انه هو حاليا مكتوب، مجرد مكتوب طبعا، واكيد هو ينضم الى صنف القصه الطويله الروائيه. حدثني عن هذا العمل اللي راح تقوم به. احنا سبب مجينا انا ومارغريت الاول كان حقا هو فكره التعاون مع مدينه الفن في انتاج هذا الفيلم. فيلم هو روائي طويل، اول تجربه لي بالروائي الطويل. انا كاتب ومخرج ومارغريت هي هم كاتبه ومنتجه في العمل. الفيلم يحكي عن قصة، أنا ما أحكي عن قصة الفيلم، بس راح أعطي فرصة لمارغريت أحسن حتى تحكي عن تجربتها كأجنبية في المشاركة بعمل أول عمل، يعني عمل عراقي يصور في بغداد، يصور في العراق، يحمل هوية عراقية. Would you like to talk about the children of the forbidden a little bit, please? But I'm going to connect it to the workshop, yeah. Because what I was doing in the workshop is encouraging them to work the way Ahmed and I work together, which is that film, like music, it's not one person. You have one person who has a story or a song, and then you need a whole orchestra, and you need different people bringing their voices in. But it starts with one person telling a story to another person. تقول أنا راح أحاول إنه أربطها بالورشة السينمائية اللي أنطتها في مهرجان 3 دقائق. تقول حاولت أن أوصلهم أني ومارغريت شلون نشتغل. هي الفكرة تبدأ من شخص واحد وتنتقل للآخرين. صناعة الفيلم مثل عزف الأوركسترا، حتى تحتاج يعني مجموعة من الناس حتى يصنعون الفيلم مالتك. So with أطفال الحرام, Ahmed had a story that he'd written, but it was a small story. And then I started asking him questions. So, where does this person live? How does he feel? What does he eat for breakfast? How does he live his life? What are his dreams? What are his fears?
And from that we build a character. تقول أنا بدت القصة أطفال الحرام، يعني القصة اللي كنت أنا أحملها وياي، وبدت هي تطرح على أسئلة شنو هذا شنو هاي القصة، وين المكان مالتها، شنو الشخصيات، شو ياكلون، شو يشربون. لها علاقة بداعش ودخول داعش والهراب بالعراق بالتحديد. هي تعرف قصة الفيلم واقعية بحتة، يعني تنتمي لمنطقة قصة حقيقية. تعرف انه احنا في المنطقة الخضراء موجودة عندنا اكبر سفارة امريكية في العالم، يعني موجودة في بغداد وبها موظفين كبار. Margaret, do you want to say something? And also the advantage is because I had been the executive producer, one of the executive producers for Children of God, his short film at the London Film School. And then I had seen a lot of the footage from The Servant of Baghdad. I had in my own mind a picture that was real, that was documentary. And on top of that, I began to think, okay, what are the feelings that a wider audience are going to find they can understand, they recognize. And you're always balancing the specificity of the textures of the real place with a sense of a universal story that anyone can understand. تقول هي حقيقة يعني أنا حابة المشروع والشغل وياي من بدايتها بفيلم قصير اللي كان بامتياز اسمه أطفال الله. كانت القصة تدور هنا في بغداد، صور بكاميرا 35 ملم وصورناه ببغداد. بعدها اشتغلنا أنا ومارغريت فيلم اسمه خادم بغداد، فيلم وثائقي طويل وممكن يصير أطول طبعا. فيلم الدور يعني فيلم احنا من خلال محافظ بغداد السابق علي التميمي نشوف بغداد الحياة بصورة عامة من خلال شخصية علي التميمي، ونتابع شخصيات والحياة وكل ما يدور في بغداد. احنا كل سنة طبعا من وجوده بالمحافظة لحد هاي السنة، احنا كل سنة نجي ونصور مع الأستاذ علي التميمي لمدة شهرين، بس من خلال علي التميمي ننطلق للمدينة ونشوف الأشياء الواقعية وعلاقتها يعني علاقتها ببعضها، ونشوف التغييرات السريعة اللي جاي تصير بالمدينة. But also what's extraordinary is that The Servant of Baghdad was shot in 2015. 3 years later, the landscape has changed. It's in the process of transformation. And so we're having to, even Ahmed, who's the Iraqi, is having to rethink the story because the landscape has changed. And there is so much that's fluid that we have to represent that. تقول لما شفت مادة التصوير والماتيريال اللي صورناها عن فيلم خادم بغداد ب 2015 واحنا جينا هسه ب 2018، تقول الشيء المذهل جدا انه التغيير السريع اللي جاي يصير في داخل يعني 3 سنين. تخيل تغيرت الاشياء، تحرر العراق من داعش، تغيرت مؤسسات، ناس جديده، اكو عمليه بناء معينه جاي تصير في مكانات معينه. هذا اللي جاي نعاني من عنده، انه شلون نحافظ في مستوى معين، لان كل يوم اكو تفشي يجي بغداد، وهذا مثير يعني جدا جدا. طيب اريد اتحدث وياك احمد الدراجي، بما انه انت حضرتك اكيد سافرت كثير من البلدان الاوروبيه، وخصوصا يمكن الى لندن حتى تلتقي انت ولا انسه مارغريت. نحتاج طبعا تحتاج السينما العراقيه تحديدا الى دعم مادي ودعم معنوي. الدعم المعنوي انا دا اشوفه حاليا موجود وبكثره، لكن عندما تشتغلون اي فيلم سينمائي اذا كان قصير او طويل تحتاجون الى شركات منتجه، والشركات المنتجه ممكن انه تقدم لكم الدعم المادي، واحنا نعرف تكلفه الافلام ايش قد توصل بالوقت الحالي، خصوصا اذا تريدون تواكبون الافلام العربيه والاوروبيه. طيب دا تحصلون دعم من شركات اوروبيه، شنو دور وزاره الثقافه بدعمكم انتم كمخرجين اصعب سؤال هذا تسأله لي، وهذا السؤال يعني دائما انحرج حقا. تعرف صناعه الفيلم الطويل تحتاج لها مبالغ كلش هوايه، يعني يعني حتى الزمن، حتى الوقت من 2 إلى 5 سنوات يعني يحتاج حتى تصنع صناعه فيلم طويل. لما تروح يعني انا كنت جزء من مواهب برلين، والتقيت في
اكثر المنتجين. قصه الفيلم جميله، قصه عراقيه بحته تحمل طابع وواقع وهويه عراقيه يعني 100%. نقعد ويا المنتجين، يعني بطبيعه العمل السينمائي انت تجمع اموال من كل اكثر من مؤسسه، وبالتالي البلد المنتج للفيلم العراق او اي بلد ثاني هو يكون صاحب الفيلم. لما اقعد ويا المنتجين ويسالوني سؤال يقولوا لي ايش قد ميزانيه الفيلم؟ اقول $1,000,000. اوكي احمد، يقولوا لي $1,000,000 ايش قد جبت؟ ايش قد عندك فلوس؟ اقول حصلت من فلان مكان 200، من هذا المكان 300,000. يسالوني سؤال جدا صعب وما اعرف اجاوب عليه، يقولوا لي العراق ايش قد دفع، ايش قد مشارك، نسبه العراق مشاركه بالفيلم. حقا اني يعني والله العظيم يعني سؤال جدا صعب. يعني اول شيء ما تقدر تقدم او تقول بلدك ما يدعم المشاريع الثقافيه او ماديا او يقدمها بطريقه معينه، فمحرج. يعني ببعض الاحيان اضطر انه الغي يعني اجتماعات باللحظه اللي يكتبوا لي ايميل يقولوا لي احمد لازم تحكي لنا او شوفنا ايش قد العراق دفع لك. طبعا بالمناسبه قبل ما يعني عذرا المقاطعه احمد، اني اشكرك على جرأتك. يعني مثل ما لاحظتوا ومثل ما سمعتوا احمد اخونا وصديقنا، وهو من المخرجين المبدعين والى ايضا بصمه بما يخص السينما العراقيه، وان شاء الله مستقبله زاهر، والى ان شاء الله صولات وجولات على المستوى العربي وحتى العالمي. لكن لاحظتوا ايش قال هسه؟ يقول من اجي احتاج من مؤسسات، احتاج من عندها دعم بما يخص فيلم معين، تكلفه الفيلم مثلا على سبيل المثال يكلف $1,000,000، تجي المؤسسه تقول له انا اقدم لك اوكي 250,000 300,000، لكن انت ايش جمعت؟ يقول انا جمعت مثلا 100 من كذا مؤسسه 200. يسالوه دائما وابدا وتكرارا ومرارا ايش قدمت لك وزاره الثقافه العراقيه؟ شنو الدعم اللي قدمته لك؟ يقول ما اجاوب واتهرب من هذا السؤال. فاتمنى على من يهمه ويخص الامر ينتبه على هذا الموضوع، ونقول اعتقد شباب يستحقون الدعم. كثير من المبدعين عندنا، كثير من الطاقات اللي نتمنى ما نخسرها ونخرج الى بلدان. الاسئله اللي انسالتها انه اوكي احنا نقدر نعطيك الفلوس بس الفيلم اللغه عراقيه، مكان التصوير العراقي، راح تصرف بالعراق، الفيلم عراقي 100%. بعد كم يوم ينصنع الفيلم بطريقه زينه، ممكن يزور مهرجانات دوليه كبيره. الفيلم راح يمثل العراق. يعني هاي شركات الانتاج يعني تسألك هذا السؤال، بما انه الفيلم هويته عراقيه ومنتج في العراق، بالتالي راح يمثل العراق في الخارج. بالمناسبه يعني انا اقول لك احمد، يعني الصراحه حقهم، يعني حقهم. يقول لك بانه هذا الفيلم راح يشارك بمهرجانات وراح يحسب الى بلد العراق. هذا الفيلم راح يحسب للعراق، اذا كان على مستوى مهرجانات، اذا كان على مستوى مسابقات محليه ودوليه وغيرها، راح يحسب هذا العمل للعراق. فتقول انا ليش اقدم لك الدعم المادي واقدم لك هاي المبالغ الكبيره وبلدك نفسه ما مقدم لك شيء، وزاره الثقافه ما مقدمت لك اي شيء، وبالتالي هذا العمل او هذا الفيلم السينمائي راح يحسب الى العراق وبلد العراق. كنت ببرلين، انا كنت في مهرجان برلين السينمائي، تم اختياري من بين 3100 شخص من كل مكان بالعالم لمواهب برلين. اختاروا 200 شخص انه يمثلون الجيل الجديد لصناعه الافلام. من بريطانيا اختاروا 7 اشخاص، انا رحت امثل بريطانيا في المهرجان وفي هاي يعني في ورشه المواهب. حقا كل الاسئله انطرحت براسي. يعني الاحتفاء لما نزلنا في مهرجان برلين اللي يعني والاحتفاء اللي قدمته لنا الBFI، يعني عاده يختاروك كموهبه. بريطانيا دفعت لنا التكتات، حجزت لنا الفنادق، قدمت لنا كل الاشياء، وكانت تحتفل بينا بطريقه يعني ما تعرف شو تقول عليها. ودائما تعرف انت كصانع فيلم عراقي جاي من العراق، هذا انتماء للبلد يخليك تقارن طبعا. يعني ايش قد ممكن تقدم لك العراق، ايش قد ممكن يدفع بهالاتجاه، ومحزن للاسف الشديد يعني. طيب اريد تسالي مارغريت، شنو مشاريعكم المستقبليه او القادمه يعني؟ What you planning to do? What's your next? السينما وغير what's your projects? The project that you're planning to do? What's next? Exactly. Yeah. Well, it's extraordinary because through Ahmed I've met other Iraqi filmmakers. So I'm also working with Zainab Al-Harari on her script.
So she's been here in Baghdad, so we've been working together and writing, but that's just as somebody who is working with them, collaboration to bring the script to a level where it can get the finance that it needs to get. In addition to Atfal al-Haram with Ahmed, there's another wonderful story that we'd like to tell. تقول أنا من خلال أحمد ووجودي ببغداد وتعرفت على عرفت بنية زينب الحريري صديقتنا منتجة سينمائية عراقية بريطانية وجاي تشتغل وياها على تطوير النص مالتها وعندنا وجودنا هنا أنا وياها جاي نطور قصة جديدة لفيلم جديد آخر بعد يكون أطفال الحرام. Yes, Margaret. And later, so there's several other stories that Ahmed has told me that I say those are films. And since we've been here in Baghdad, Ahmed says, here's another story. So we have more stories than we could make films in if we live to be 180. But also, later this month, I will be in Amman. I'm one of the jury members for an initiative of the Royal Film Commission there to give money to a Jordanian resident to make a film set completely in Jordan. So, and that's an important connection because Ahmed, of course, was with the Royal Film Commission for Rawi and Med Film Factory. So we're beginning to make connections and growing our work. تقول هاي أنا متأكد إنه هاي ما راح تكون القصة الأولى اللي جاي راح نشتغل عليها، يعني يكون 3 قصص بنفس اللحظة وحجم القصص وكلش هواية، فيوميا جاي نقعد أنا ومارغريت ونحكي كل ما نشوف يعني إذا هاي مو الزيارة الأولى والأخيرة راح تكون لها بالعراق، راح تكون زيارات أخرى إلى العراق. But also coming back, hopefully, inshallah, to work with Dr. Ahmed on some more workshops, not just one-offs, but to build something that really can help the young filmmakers here grow. تقول إن شاء الله أنا راح أرجع وإن شاء الله يا ربي نتعاون أنا ودكتور أحمد بمشاريع جديدة، ورش سينمائية ممكن تدعم الشباب وصناعة الفيلم العراقي. حلو. طيب مارغريت، أنا خلف الكواليس سمعتش تحكين باللهجة العراقية. It's behind the scenes I've heard you لا هي حتى تفهمني. little bit of Arabic. فلذلك شوية أحب شو تقولين لي الشعب العراقي بالعراقي؟ In your own way, what do you like to say to the Iraqi people, to people that are watching us, your audience? بس شكرا. بس شكرا. أكيد تشكرين الشعب العراقي. إيه how do I say؟ إن شاء الله أرجع. ترجع لهم إن شاء الله ترجع، ما تكون هي طبعا هي الزيارة الأولى إلى بغداد، وتقول راح أرجع قريبا، ما راح تكون هي هاي الزيارة الأولى، وهذا طبعا شيء يسعدنا إنه ننهض بالثقافة العراقية مع باقي الدول. احنا شوية تأخرنا هاي الفترة. طبعا تحدثنا عن الأفلام القصيرة والروائية الطويلة. طبعا ما ننسى انه العراق والمأساة اللي مر بيها والاحداث اللي مرت بالعراق ممكن انه نصنع من هذه الاحداث ومن هذه القصص، بما انه حضرتك كاتب ومارغريت كاتبة، ممكن انه آلاف الافلام تكون من خلال القصص اللي مر بها العراق من ظروف صعبة ومآسي وغيرها. اعتقد ممكن ان تظهر قصصية ورنا بحضوركم. شكرا لك وشكرا جزيلا لكم. شكرا لكم، نهار عيد والنجمين جدا. شكرا جزيلا وشكرا على هاي الفرصة، يعني وانا بحضرتكم، فان شاء الله يا رب كل الاشياء الزينة ومبروك عليكم. شكرا لك. اذا مشاهدينا ومتابعينا مستمرين مع باقي فقراتنا الصباحية لهذا اليوم. النهض وترك العمل للاستمتاع بالراحة بعد سنوات من الكد والعمل، ولكن دراسة جديدة بتدعيكم لإعادة التفكير بقراركم. بتقول هذه الدراسة اللي أعدها باحثين بريطانيين إنه قدرة الدماغ على أداء مهامه بتتراجع بسرعة كبيرة بس يتوقف الأشخاص عن العمل. وأوضح إنه تابعوا حالات 3400 متقاعد مدني ببريطانيا، فوجدوا مثلا إنه الذاكرة الأولية انخفضت بنسبة 40% بمجرد إنه أصبح الموظف متقاعد. وبيبين أيضاً أنه قلة التحفيز المنظم بيؤدي لنتائج وخيمة على الوظائف الإدراكية بالدماغ وبيسرع فقدان الذاكرة. ولكن السؤال اللي بيطرح نفسه، هل الإنسان لازم يضل يشتغل لحتى ما يصاب بالخرف؟ أكيد لا، في كل شخص ينتسب لأحد اليوم.
تلفت وجهات النظر بالقضايا الرياضية. علي فايز يتقدم والكرة الله. وش قد ما تختلف الآراء، حياتنا جميلة عندما نعرف فنونها، نسابق فيها الزمن لتحقق أحلامنا. أحلامنا.